عليكم البنات، مرحبا بكم عندنا في القناة فاطمة فاميليا. مرحبا بكم عندنا. دعمونا باللايك، بابوني. واليوم ان شاء الله غادي نقدموا لكم اليوم مسمن الملوي، غتصايبوا الوالده ان شاء الله غنقدمها لكم. مرحبا بكم. السلام عليكم، مرحبا بكم. الله يجازيكم بخير وتبارك الله عليكم. الله يحيد عنا هاد الأوبة، يحيد عنا هاد المرض، والله يعفو عنا ويعفو عليكم ويعفو على جميع المسلمين يا ربي. امين. أمة محمد يا ربي، ويدخل عليكم هذا العام مبارك وسعيد باش ما تمنيتو ان شاء الله، وبالنجاح لوليداتكم وبالصحة والسلامة يا ربي، وبالعفو والشفاء لجميع المسلمين أمة محمد لينا وليكم يا ربي. أنا كنقدم لكم دابا هاد الشيوة تاع المسمن. ها نتوما عندي 4 زليف تاع الدقيق، 3 تاع القرص، وحدة تاع الحرش، خمارة بيضاء، 2 خمارات حمرين، الملح على حسب الخليط، معلقة تاع السنيدة. الله يجازيكم بخير، وبارطاجيو الله يجازيكم بخير، على حسب الخليط تاع الماء. دابا حنا قدمنا لكم هاد العجينة تاع المسمن، من بعد ان شاء الله غادي نوريكم ثاني الطريق ديالو ان شاء الله. دابا غادي نبداو بسم الله، يلا اتكلنا على الله. هانتوما بسم الله، بسم الله. يتغرب له الدقيق ويدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر. ها 2، ها 3، ها 3 تاع القرص، وحدة تاع الحرش، وتنديرو حتى بالقمح نتاع الدار ان شاء الله. دابا انا درت لكم بالقمح تاع سبيسيال، مرة اخرى ان شاء الله غادي ندير لكم القمح تاع الدار ان شاء الله. هانتوما بسم الله، هانتوما ها المسمن الملوي. هانتوما بسم الله، هانتوما خمارة وحدة العجينة على حساب الخليط تاع الملحة. عجبكم ديروا السكر ديروا، ما عجبكم خاطركم هذاك. المهم انا تندير السكر مقياس. بسم الله. وباكيت الخفيرة، باكيت تاع باني حتى هي، ها هي خمارة باني. بسم الله، وحنا غنخلطو دابا على حساب الخليط. بسم الله، وتعاونوا معنا وبارطاجيو الله يجازيكم بخير. بسم الله، وتيجي شهوة يا ربي يا مولاي. عرفتي تبارك الله، إلا رقدتو ونعستو تبارك الله وكي تيجي ما تشبعيش منه. بغيتو ديروه في الماكينة ديروه، بغيتو ديروه في يديكم تخوضوه وترقدوه، خوضوه ورقدوه، عام على حساب نتوما وخاطركم. بارطاجيو الله يجازيكم بخير. بسم الله. راه تيجي شهوة تبارك الله. سمعتي باش ما طلقتي العجينة ورخيتي عليها راه تجي هي هذيك زين الملوي ديالها. سمعتي باش ما رخيتي العجينة وطلقتي عليها وتغطيه بالميكا. هاي تحلية اختي
هانتوما راه تندخل فيه الماء، ما تندلكم ما حتى حاجه، غنغطيه ومنين بغي نبدا تنمتيو ونجيبو. هاكا تكون العجينه مطلوقه. بارطاجيو الله يجازيكم بخير. الجيم مليحو لنا في الجيم، الله يجازيكم بخير وتعاونوا معنا. هانتوما دابا هاكا كيبقى تا لواحد شويه عاد تنرجعو ليه. الله يجازيكم بخير وعاد نوريكم الطريق. حنا غنرجعوا لكم اخوتي من هنا واحد شويه باش تشوفوا معنا الطريقه ديال الطورق ان شاء الله، وديروا جيم وبارطاجيو معنا. شكرا. احنا رجعنا لكم الخوت، ما تنساوش تدعمونا وديروا جيم وديروا ابوني. ها الوالده معكم. السلام عليكم، احنا رجعنا لكم بطريقه اخرى. الله يجازيكم بخير. هانتوما حنا دابا العجينه اللي عجننا ها هي حيدنا عليها المكه، وحنا ندير نوريكم الطريقه ديالها. هانتوما تشدين السمن بحال هكا، تديري ليه بحال هكا ياك، وتحطيه هنا. هو الاول شتي الطريقه ديالو، بغيتي ديريه كبير ديريه، بغيتي ديريه صغير ديريه على حسب المقادير ديالك نتيا. هانتي اخوتي هانتوما شتي، هانتوما الله يجازيكم بخير. ديري الجيم عاونونا الخوت. هانتوما شتي مرخي ومقاد. شتي العجينه كي درت لها البن شتو كلشي. بسم الله. هانتوما بغيتي ديريهم صغار ديريهم، بغيتي ديريهم كبار ديريهم على حساب الطريقه اللي بغيتو نتوما. ها الصغار هما ياك، بارطاجيو ديري الجيم الله يجازيكم الخير. الخوت الدراري الله يجازيكم بخير. هانتوما بسم الله. احنا دابا الزيت والزبده اللي ذوبنا، نص باكيه تاع الزبده وزقاق تاع الزيت اللي ذوبنا وخلطنا مع الزيت، ها هي تنخويوها بالجبانيه. شتيها هانتوما، وتنزيدو الدقيق الحارش. ها هو بسم الله، الدقيق تاع الفرص ها هو، وتنخلطو معاه خميره حلوه، خميره تاع الطبامل. هاهي وحده هنا يا الله يجازيكم بخير. وتتخلطو هكا، هانتوما تتخلطو الخليط تاتي يدخل الخليط مع خوه باش تنورقو العجينه. هانتوما ها هو دابا وها الزيت والزبده. بسم الله يلا تاكلوا على. هانتوما كنورقو دابا سميتو. نوريكم بارطاجيو الله يجازيكم بخير الخوت. بارطاجيو وتديروا عليه السلوفان. إلا سميتو ديروا السلوفان باش يغطيو العجينه بالسلوفان، ودهنوها بشويه الزيت هكا. هانتوما وطلقوا عليها السلوفان. نتوما تتهزو، نتوما تتورقوا والعجينه تطلق وتكون العجينه مطلوقه كي قويل. بارطاجيو الله يجازيكم بخير. الجيم الله يجازيكم بخير. هانتوما بسم الله قاعده تهزو تاني الزيت هكا والدقيق
تيجي شهوة وما تشبعيش. شتي تبعي الطريقة ديالي وتبعي شوفي اش ندير. هانتي الحبيبات الجيم الله يجازيكم بخير. الخوت الدراري هانتوما الخوت هانتوما هذا طرقه مزيان بسم الله. شتي هانتي اختي شتي الطريقة كيفاش تجي مع الخوت تجي. هانتوما اخوتي الله يجازيكم بخير اخوتي، الله يجازيكم بخير اخوتي. هانتوما ملي يطيب ونحطوه وتشوفوه في الطبسيل راه ما تشبعوش منه، راه شهوة. والله إلا لقينا بسعة الخير ان شاء الله باش ان شاء الله تشوفوا كل شيء. إلا بغيتو الضمان ولا بغيتو نطيبوه لكم ونصيفطوه لكم. هادي باش الضمان نصيفطو لكم نسمي الله يجازيكم بخير. هانتوما هانتي اختي دا كله يكون هكا كله. والخمارة خمارة الحلوى هانتوما اختي هانتوما تشوفوا كله يمشي بهاد الطريقة اللي قلت لكم. هكا تورقوه وتقادو وتصاوبوه وتاكل بالقمح تاع سبيسيال وتاكل بالقمح تاع الدار. ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله غادي نديرو لكم القمح تاع الدار وغادي تشوفوه. ايوا وغادي كله ان شاء الله غادي يكون كلشي زين ان شاء الله. هانتوما الخوت هانتوما ايوا دابا ان شاء الله راه هانتوما شفتو كلشي من هنا ان شاء الله واحد الساعة غادي ان شاء الله يكون كلشي موجود. هانتوما الخوت هانتوما خواتاتي كيف كتشوفوا غنتبعوها بنفس الطريقه ان شاء الله. واحد شويه ان شاء الله ونكملوا ان شاء الله الفيديو ونكملوا ان شاء الله الطرق ان شاء الله. يلا الخوت بسم الله احنا هزينا بينا بسم الله بسم الله بسم الله. هانتوما شفتوا احنا درنا هنا الزيت وحطينا المسمنه بين صاوبناها وقاديناها ودابا حنا تنورقوها تنقادوها نطيبوها ان شاء الله. وغادي تشوفوا الخوت هذاك الشيء كيجا. هانتوما بسم الله هانتوما رجعنا ورقناه وقاديناه وحنا بغينا نطيبوه ونرشو شويه الزيت نقلب شويه الزيت. هانتوما على حسب اللي بغيتو نتوما باش مرققتوه تيجي زين. بسم الله هانتوما بسم الله باش مرققتوه تيجي زين ما باقيش تنرشو. هانتوما بسم الله هانتوما نزيد انا من ورقه اخرى من ما طيب هذيك باذن الله ان شاء الله تتهزو العجينه تديروا لها بحال هكا. ملي ما طيب هذيك تطلق الاخرى
اخرى تطلق وتجي هي هذيك. وان شاء الله غادي نحطوه في التبصيل وغادي تشوفوا وغادي تذوقوا منه. ايوا وان شاء الله ديروا الدوموند اللي بغاه جيو كلوا مرحبا بكم. هانتوما كتمشي بهاد الطريقه اللي قلت لكم، بهاد الطريقه ديال الخوت. هانتوما اخواتات، علاش انا ما تنرش بالزيت؟ باش زعما ما يجيش ميدن، تنورق بها وتنقاد بها وتنرش غير المقله، ما تنديرش وتيتنفخ، ما تنديرش الزيت في الرشه. يلا مع داك الطراق ومع داكشي تشرب هذيك الزيت في العافيه تيجي هو هذاك. بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو، الله يجازيكم بخير. بارطاجيو اوليداتي، بارطاجيو. نبقات وراها بلقات، بارطاجيو وليداتي بارطاجيو. وكله غادي نمشيو به بهاد الطريقه هذه، ومن بعد ملي نساليوه ونكملوه راه حنا غادي نحلو نسمنها وغادي تشوفوها ونفتحوها وتشوفوا تبارك الله نسمن كي داير. هانتوما الناس، هانتوما شفتوا نسمن كي داير، كيتنفخ تبارك الله بوحدو. هانتوما تبارك الله، انا راه الوالده ديالكم، الله يجازيكم بخير. ملي تعود تسخن المقله عاودو نقصو العافيه، ملي تشوفوا المقله سخنات مزيان نيت عاد تنقصوا العافيه، تخليوه يطيب على خاطرو، تيبقى مسمن هكا صفر تبارك الله تيدير. ملي تتحليه هانتوما ها هو شفتوه، هانتوما شفتوه اخوتي، شفتوه وليداتي، هانتوما بارطاجيو الجيم الله يجازيكم بخير. الجيم كله غادي يمشي به بهاد الطريقه هادي. راه كنت تنديرو، كنت الناس الحباب تيديو عندي لا هو ولا تريد، الورقه تاع التريد حتى هي تبارك الله تنديرها. وان شاء الله ديروا معنا الدوموند وجيو تشوفوا وتعاونوا معنا، الله يجازيكم بخير وليداتي. الجيم هانتوما شتي، هانتوما على حسب اللي بغيتو طيبوه بغيتو تخليوه يصفر، ما بغيتوش تحمروه اللي يعجبكم. هانتوما وليداتي، هانتوما دابا الا بغيتو تفرشوا واحد التبصيل، الا بغيتو تفرشوا عليه الزيت باش ما يعرق، ولا بغيتو القاعيد هذاك القاعد نتاع سميتو تديروا عليه نتاع الزبده، تحطوه وتحطوا عليه المسمنه باش ما يعرق لكم. اييه، ولا بغيتو تدهنوه بالزبده والعسل باش ما بغيتو دهنوه. ها هو هانتوما وليداتي، هانتوما هاني بدلح لكم تاني مسمنه اخرى. هاهي ما تمشي لا عوجه لا والو، تمشي مقاده. هاهي تاني اخرى. هانتوما غتبعوني ان شاء الله بنفس الطريقه. وهاني تنقلص الخبزه الاخرى، وان شاء الله غادي ان شاء الله تبان النتيجه، والنتيجه ان شاء الله غادي نوريوها لكم ملي نساليوه ونكملوه. غادي ان شاء الله نفتحوه وتشوفوه. هانتوما اخوتي، هانتوما الخوت، هانتوما الملوي تاع اليوم اللي صوبنا، هانتوما شتوه بالصحه والراحه سمعتو. ها هو وها النتيجه ديالو، شوفوا تبارك الله كم مورق ومحلول. هانتوما هانتوما شتيه تبارك الله. هانتوما الخوت، هانتوما شتيه، هانتوما الخوت.
مورق كله بالصحة والراحة ان شاء الله ليكم. الجيم عاونونا بالجيم، بارطاجيو الجيم الجيم الجيم. هانتوما الخوت بالصحة والراحة وبالشفاء ان شاء الله، وبالشفاء هذه الآبة يناول لكم جميع المسلمين يا الله. كيف شفتوا اخوتي، كيف كتشوفوا النتيجه ديال الملوي اللي صايبات الوالده. كنتمناو ديروا لنا لايك وجيم وبارطاجيو وابوني. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. يلا السلام عليكم.